بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه واجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. حديثي معكم في هذه الدقائق عن آيات في سورة يونس. طبعا مجالس القرآن مجالس مرحومة، مجالس الخير، فيها خير، فيها رحمات. قال الإمام بن حجر عليه رحمة الله، الإمام بن حزم يقول: إذا مررت بمجلس خير فاجلس فيه بنية الاستزادة من الخير وطلب الأجر، ولا تجلس فيه بنية الاستغناء فتخرج خاسر. إذا كان عند الإنسان وقت يسمح له فهذه المجالس فيها من الخير والبركة والرحمة والمغفرة ما لا يخطر الإنسان على بال. يكفي أن مجلس من مجالس الخير يكفر 70 مجلس من مجالس اللغو. الآيات التي نقف معها: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الولاية قسمين: ولاية عامة، في ولاية خاصة. الولاية العامة لجميع البشر، كافر مؤمن، الله خالقهم رازقهم محييهم متولي شؤونهم كلها. وولاية خاصة ولاية المؤمنين، الله يتولى المؤمنين بحفظه، بعنايته، برعايته، بتوفيقه، بتسديده. العجيب أن الولاية فيه ناس يدعونها وهم غير متدينين. في ناس يقول إنه ولي من أولياء الله، بل إن في ناس يا جماعة لا يصلي لا جمعة ولا جماعة أصلا، يعترف إنه هو ما يصلي أصلا، ويروحون يطلبون منه الحوائج، يقولون مدد يا فلان. فالولاية ليست بالتشهي ولا بالتمني ولا بالدعاوى، إن الله سبحانه وتعالى قد حددها في كتابه وذكر لهم وصفين لابد يتوفر في الإنسان حتى يكون من أولياء الله. أما قضية أن فلان ولي بالكلام هذا ما ينفع. بل إن بعض هذه الفرق الضالة المنحرفة رؤوسهم سحرة، ساحر، ويسحرون الناس علشان أي واحد يخرج عن ما يريد يسحره، من هذا الفرق الضالة. ومن هنا أيها الكرام الله سبحانه وتعالى يقول: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وحدد لهم صفتين: من حقق الإيمان وحقق التقوى. فالإيمان أركان 6، لكن أهم شيء في الأركان 6 3. لأن ترى الإيمان بالملائكة سهل، الإيمان بالرسل، الإيمان بالكتب، لكن كيف تحقق الإيمان بالله وباليوم الآخر؟ في أحاديث كثيرة: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. شوف كيف خص الركنين هذين: من كان يؤمن بالله أي بوجود الله وبربوبيته وبألوهيته وبأسماءه وصفاته، وزد عليها البراءة من الكفر. لأن كل يوم نقرأ: قل يا أيها الكافرون، بس ما في تحقيق، ما في تحقيق حقيقي البراءة من الكفر وأهله، كراهيته. ومن هنا أيها الكرام هذا الركن الأول الإيمان بالله. الركن الثاني الإيمان باليوم الآخر. الإيمان الناس يعرفون فيه جنة، فيه نار، فيه عذاب قبر، إيمان سطحي، بس ما عنده، ما هو يعرف تفاصيل هذه الأشياء. يعني مثلا ما يعرف عن الجنة شيء، يعرف إن فيه جنة فقط، ويعرف إن فيه نار،
بس ما اطلع على أخبار النار ولا أخبار الجنة ولا أهوال القيامة ولا أحوالها، ما يعرف عنها شيء. هو يعرف إن فيه يوم آخر فقط، إن فيه يوم قيامة. ولهذا شوف الإنسان إذا تأصل عنده الإيمان باليوم الآخر: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ولهذا قال الله عن اللي يتبعون الهوى: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. في ناس ينكرون، قالوا ما في قيامة، وفي ناس يؤمنون بيوم القيامة بس ما في خوف، ما بإيمان، إيمان ضعيف. إذن تحقيق الإيمان حتى تصل إلى الولاية إيمانا، تحقيق الإيمان، أركان الإيمان الستة: علما وعملا ورسوخ فيها. يعني الإيمان بالقدر، الإيمان بالقدر له مراتب 4، كثير من الناس ما يعرفها. أركان الإيمان، مراتب القدر ال4: إن الله علم الأشياء قبل وقوعها كلها. ولهذا تجد في ناس عندها اعتراض في القدر بس ما هو قادر يتكلم، خايف، فبالتالي أيها الكرام من داخله في اعتراض. ولذلك أولا اعلم أن الله قد علم الأشياء كلها قبل وقوعها، وأن كل ما يجري في الكون كله بقضاء الله قدره. ثانيا العبد فاعل والله خالق فعله قوله. العبد فاعل، الله باختصار الله خالق كل شيء. قالوا وفي آية أوضح: والله خلقكم وما تعملون. الخلق والعلم والمشيئة. أنا لي مشيئة ولك مشيئة، لكن ما تخرج عن مشيئة الله. أنا أريد أروح الخميس، يقولوا له قل إن شاء الله. واحد من هذا العوج قالوا له قل إن شاء الله. قال ليش أقول إن شاء الله؟ الفلوس في جيبي والحمار اللي أبغى أشتريه في السوق. هو يقول الفلوس في جيبه والحمار في السوق، وهو ماشي في داخل السوق واحد نبذ الفلوس من جيبه، فهو قد هو يقول إن شاء الله إن شاء الله، بس بعد إيش؟ بعد درس قاسي. إذن شوف، أنا أبغى أروح الخميس، ممكن يحرض لي حادث، ينغلق الطريق لسبب من الأسباب، ما تصل إلى غرضك، فأنت لك مشيئة لكنها ما تخرج عن مشيئة الله. يتصلون عليك يقول آلك أنت ماشي في الطريق، قالوا عندنا ظرف، ترجع ما تستطيع. شفت كيف؟ أنت لك رغبة، لك مشيئة، لكنها ما تخرج عن مشيئة الله. الثالثة أو الرابعة الكتابة 4: كتابة كونية قبل الخلق، كتابة عامية، كتابة عمرية، وانت في بطن أمك نفخ فيك الروح، تكتب ال4 الكلمات. هذه مراتب القدر ال4. أنا عرفت أن القدر كل شيء مكتوب، يحصل عندي إيمان واطمئنان. الأمر الثاني التقوى، وتحقيق التقوى صعب. ولهذا الله سبحانه وتعالى فتح لنا باب التوبة. لا بد تخطي، لا بد يحصل عندك نقص، حتى وانت تصلي، حتى وانت تصوم يحصل عندك نقص في العمل وخلل في العمل. تصلي والله حتى الإمام يقرأ لك 2 و3 بالمكبرات الصوت ما تدري ايش الإمام يقرأ، سرحان، حضر البدن وغاب القلب. شفت كيف في الصلاة؟ بس في الأداء نقص، يعني نقص في التقوى، خلل في العمل، يحصل منه كذا. ولهذا يا جماعة أن تلبس، ضربوا للتقوى مثال محسوس، قالوا إنه مثل الثوب الجديد أو النظيف، تلبسه وإنت حريص كل الحرص على أنه ما يتسخ. ومع ذلك ممكن وإنت على المائدة كذا ينزل ثوبك فيه دام، يضع على شيء يعني معرض لأن يتسخ في أي لحظة، وأنت حريص. فماذا تصنع؟ تغسل هذا الثوب إذا اتسخ. التقوى كذلك، إذا حصل عندك نقص تفزع للتوبة. شوفوا أول ما نسلم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله، لابد نستغفر. إذن تحقيق التقوى، تحقيق الإيمان،
تحصل على الولاية هذه، عقوبة من يعادي أولياء الله. الآن عرفنا منه الولي، من حقق الإيمان وحقق التقوى، حققها حقيقة. ولذلك من عادى لي وليا، تعادي بماذا؟ بسب، بقول، بفعل، بكراهية، بس تكره كذا، قال والله نطوع هذا نكرهه، إذا هو من أولياء الله. ترى الله سبحانه وتعالى أخفى أولياء بين الناس. ترى يوم من الأيام ممكن تلاقي إنسان من أولياء الله الراكعين الساجدين المؤمنين المتقين وتتعامل معه تعامل سيء، أنت تصرف معه تصرف سيء. ولهذا الله أخفى أولياء حتى ما يغتر أحد، وحتى تكون أنت لابد تتعامل مع الناس بحذر. وعلى كل حال أولياء الله اللي عاديهم بقول أو فعل أو سب أو كراهية، فالله أعلن عليه الحرب، فقد آذنته بالحرب. يقول العلماء إن أي ذنب عليه عقوبة ووعيد هو كبيرة، يعني اللي عادي أولياء الله ترى على كبيرة من كبائر الذنوب. أسباب الولاية، ذكر إن أعظم أسباب الولاية لها أسباب كثيرة: التقرب إلى الله بالفرائض، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب مما افترضت عليه، صيام، صلاة، حج، توحيد، أي عمل من الخير اللي هي من الأركان، أركان الإسلام الخمسة، هذه الزكاة تؤديها، هذا أفضل عمل تتقرب به إلى الله. أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال إيمان بالله، شفت كيف التوحيد؟ ثم أي؟ قال الصلاة على وقتها، ثم أي؟ بر الوالدين، شفت كيف الفرائض؟ تجيك حج مبرور، جهاد في سبيل الله، كيف خصها الله سبحانه وتعالى، خص لك الأعمال هذه الفرائض. بعدين المرتبة الثانية: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل، الصيام، الصدقة، أفعال البر، أعمال الخير. شو حددها في ثلاثة: ألا أدلك على أبواب الخير؟ النوافل، الصوم، الصدقة، قيام الليل. قيام الليل هذه من النوافل. طيب إذا أنا أكثرت منها: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. طيب والنتيجة؟ إذا أحبك الله عصمك في جوارحك، كنت سمعه، كنت بصره، كنت يده، كنت رجله. معناها الله يوفقك ويسددك في جوارحك. الله إذا أحبك بيعصمك في جوارحك، بيوفقك. وفوق هذا كله: إن سألني أعطيته، وإن استعاذني أعاذته. الآن باقي نقطة قبل الأخيرة اللي هي المبشرات، لأنه قال لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى. قالوا المبشرات 6. أول مبشر من المبشرات لهذا الولي اللي من أولياء الله اللي آمن واتقى، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أولها القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. هذا أول مبشر القرآن، يبشرك بالخير. وقلبه شوف كيف القرآن كيف يبشر المؤمنين: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. المبشر الثاني الرسول عليه الصلاة والسلام: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله رجع الرسول ايش؟ مبشر. بشر أبو بكر بالجنة، بشر عمر بالجنة، بشر ناس، بل إنه كان جالس مع أصحابه قال يدخل من هذا الباب رجل من أهل الجنة. يقول سعد بن أبي وقاص: أنا تركت أخي عتبة بن وقاص في الطريق،
تعرف الواحد يا أخوان إذا فاته الخير وده يكون في قريبه، ما هو زي ذا الزمان والله، إذا شاف عند قريبه خير ما يجيه النوم. في ناس بالشكل هذا وده يجي لأقصى الناس واحد في الأرض ولا يبدأ قريبه يجيه شيء. شوف كيف قال إن شاء الله إن أخوي إن أبي عتبة، يقول سعد هو راوي الحديث، يدخل مع الباب رجل من أهل الجنة يأكل فضلة هذا الطعام. قال فدخل عبد الله بن سلام أنيئا له. طبعا في حديث آخر إن دخل رجل قال يدخل من هذا الباب رجل آخر من أهل الجنة، سألوه وهو قال دخل حذاء في شماله، ما يصلح تشيلها بيدك اليمين، حذاء لابد تشيلها بيدك الشمال، يحملها ولحيته تقطر من الوضوء. وهو يقول يدخل عليكم رجل من أهل، فدخل هو، سألوه قال والله لا، يقول لك عبد الله بن عمرو لما تبعه قال والله لا عنده قيام ليل ولا عنده صيام نهار، ويصلي الفرائض بس. قال سألته قال عنده سلامة القلب، لا يبات في قلبه غل وغش. تدري قال عبد الله بن عمرو؟ قال وهذه التي لا نطيق، هذه صعبة. شفتوا سلامة القلب؟ شوف الرسول يبشر، بشر فلان بشر فلان، بشر مجموعة، وبشر الأمة بأشياء كثيرة لعلمكم. بشر هذه الأمة بالسنة والرفعة، وإنه سيبلغ هذا الليل، هذا الدين ما يبلغ الليل والنهار في أقصى الأرض في كل مكان، هذا الدين سيبلغ. والثالثة الرؤيا الصالحة، يراها المؤمن أو ترى له، يراها المؤمن أو ترى له. يجيك واحد يقول والله شفتك في المنام، أو رأيت في المنام، في المنام يرى الإنسان رؤى منامية تبشره بالخير، ترى هو يراها أو ترى له، يراها هو الرائي أو ترى له، يراها واحد. يعني واحد من الأخوة يقول إن واحدة من جيرانه رأته في المنام، هي رأت جارها وكان إمام المسجد، قالت رأيت فلان يصلي في المنام، يقول شفته على رأس جبل يقرأ، فقلت من هذا؟ قالوا هذا فلان وهو يقرأ القرآن في الفردوس الأعلى. ما شاء الله، جاره أي ما عاد، يعني الله سبحانه وتعالى قد يرسل لك مبشر من المبشرات، وهو لا زال حي يمشي بين الناس. فالرؤيا قد تراها أنت أو ترى لك، يراها أو ترى لك. الرابعة تيسير الخير، الله سبحانه وتعالى ييسر لك الخير حيث ما اتجهت، هذا من المبشرات. قال يا رسول الله أنا أريد السفر، طلب منه يدعو له أو يوصيه، قال اللهم يسر لها الخير حيث ما اتجه. دائما تدعو بالدعوات هذه، إن الله يسر لك الخير حيث ما اتجهت، ويزودك التقوى ويغفر ذنبك في الآخرة والأولى، في الدنيا وفي الآخرة. غفر لك اللهم اغفر لي كل ذنب أعلمه أو لا أعلمه. ترى يجي يوم الأيام ويوم القيامة اطلب دائما إن الله يغفر لك كل ذنب تعلمه أو لا تعلمه يوم القيامة. يمكن أشياء أن تستغفر منها ما تدري بها، ويغفر لك كل شرك أو غرور أو عجب أو رياء تعلمها أو لا تعلمها. دائما تدعو الله في الدعاء. على كل حال، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسرها ييسرها الله لليسرى. معنى يا أخوان إن الله ييسر لك الخير حيث ما رحت، والتيسير هذا نعمة عظيمة، إن الله ييسر لك الخير. الخامسة من المبشرات شهادة الناس العدول، لا بد بالعدول هذه. يعني ممكن الإنسان يحضر له، لا بد يشهد لك ناس عدول. شوف الآن تروح المحكمة يقول لا بد حتى يشهد هذا يزكيه 2 3 4 مزكية للشاهد. فالشاهد لا بد يكون عدل، لأن ترى بعض الناس يا أخوان
يجيك على واحد لا يصلي ولا يصوم قال هذا في خير، فهذه الشهادة ما تقبل، لابد يكون عدل، لأن حتى تشهد تقبل شهادتك. هذه مهمة جدا، إن يشهد لك الناس اللي بالخير. شوف ماذا قال الرسول، قال إذا قال لك جيرانك أحسنت فقد أحسنت، وإذا قال لك جيرانك أسأت فقد أسأت. جيرانك يعني ترى ممكن الناس يروح بعيد، أنت كل الناس يقولونك طيب، لكن جيرانك اللي يحتكون فيك صباح مساء إذا شهدوا لك بالخير فأنت من أهل الخير، إذا شهدوا لك بالشر هذه علامة شر. إذا قال لك جيرانك أحسنت فقد أحسنت، إذا قال لك أسأت فقد أسأت. الخامسة والأخيرة عند الموت. السادس، البشارة السادسة عند الموت: تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أنا في الأسبوع الماضي ذكرت لكم جنة عدن، وقلت إن الجنان هي الجنة الوحيدة اللي خلقها الله بيده. جنة عدن هي المخلوقة خلقها الله بيده، بقية الجنان خلقها الله بكلمة كن، إلا هذه الجنة. ولما خلقها قال لها تكلمي. نبغى نقف قليلا مع الجنة. الله يجعلنا وياكم من أهل الجنة، الله يجعلنا من أهل الجنة. قال تكلمي، قالت قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ذكر لهم 9 صفات. أول صفة لهؤلاء اللي هم من أهل الجنة إنهم خاشعين. والله واحد المشايخ يقول دخل علينا شاب بعد الفجر، قد صلينا وصلى ركعتين لا خشوع ولا خشية. أول سبب يخليك تخشع الخوف من الله، لأن قال وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم إيش ملاقو ربهم. تخاف من الله، خوف من الله إذا دخل في القلب خشية وخشوع وخضوع، ثنتين لابد منها. الثانية قال والذين هم عن اللغو معرضون. اللغو على درجتين: فيه لغو محرم اللي هو الكلام الباطل، السب والشتم واللعن وهذا كل ما كان أي قول حرام لغو، أو مكروه. لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تقسي القلب. أحد الأخوة يقول أنا اعتكفت 10 الأواخر في مكة، وبعدين يقول سبحان الله 10 الأواخر هذه ما لقيت أحد ولا استخدمت الجوال 10 أيام. يقول وصلت في اليوم 8 والتاسع في 10 الأواخر، قال أصبحت أقرأ سورة البقرة في ركعتين والقرآن كله ينساب. يقول يا تقرأ كذا ما تحس لا بوساوس ولا شيء وتجد حلاوة في الصلاة. قال والله أني صليت البقرة قبل القيام، قبل ما يقوم من القيام الأخير، قال صليت بها ركعتين وانسابت لي بكل سهولة ولا وساوس ولا شيء، وقرأتها في وقت تعرفون الصلاة والركوع والسجود كذا، قال قريتها في 45 دقيقة مع الطمأنينة ومع القراءة، ما هو قراءة هذ كذا ما تستفيد. قال وجدت لها حلاوة وما تكررت معي. قال أثر الكلام هذا القيل القال هذا يأثر على الواحد. جلس هذا القيل واللغو قال فلان سالفة كذا سوالف هذه تجيب لك البلاء. لا تكثر الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تقسي إيش؟ تؤثر على قلبك وصفاءه. الثالثة قال الزكاة يا جماعة، الزكاة حتى يقولك زكاتين: زكاة النفس، زكاة المال. زكاة النفس ما يصلح تزكي نفسك، قال فلا تزكوا أنفسكم. بماذا؟ بالمدح، أنا أحسن من غيري، أنا كذا، هذا ما يصلح.
طيب تزكيها بماذا؟ بالفعل. قد أفلح من تزكى وذكر إيش؟ اسم ربه فصلى، بالفعل ما هو بالقول. زك نفسك بالفعل ولا تزكيها بالكلام. وتزكية المال واضحة، خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها. عاد المال، ولعلمكم الصدقة يا جماعة إذا أنت مهموم تصدق بريالين 5، إذا عندك هموم مشاكل تصدق بشيء يسير، تصدق هنا وتجد سبحان الله بعد فترة تنزح منك الضيق هذا. أي عمل تقبل عليه صعب تصدق. بعدها الفرج، والذين هم لفروجهم حافظون. حفظا من ماذا؟ قال ما تتعرى، ما تكشف عورتك. عاد العورة من السرة للركبة. التعري للرجل والمرأة عقوبة. شوف آدم لما عصى الله، إيش أول عقوبة حصلت له؟ سقط لباسه، هذا أول شيء. هو خذ يخصف عليه من ورق الجنة، يأخذ من يستر عورته. شفت؟ أي رجل أي امرأة تخرج متبرجة أو متعرية، أحدهما أو كلاهما، هذه عقوبة من الله له، لأنها دليل على أن الإيمان غير موجود. لأن نزع الحياء، إذا نزع الحياء من الإنسان سقط في البلاوي هذه. الثانية حفظا من الحرام، قال والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. ملك اليمين هم الكفار الذين يؤسرون في الحرب، ما هو اللي لونه أسود بشرة سوداء، لا، هو الذي يؤسر في الحرب سواء كان رجل ولا امرأة. بعضهم كان يا جماعة من رؤوس القبائل من السادة، لما ضرب عليه الرق ما فيه إلا كان يعتقونه. هذا هو ملك اليمين، فهم يحفظون فروجهم. طبعا إذا حفظ الإنسان فرجه، هو إذا لم يحفظه أول شيء يخرج من أهل الفلاح الفائزين، والثانية إنه ملوم، والثالثة إنه معتدي. اللي ما يحفظون فروجهم ويتعرون عندهم ثلاث هذه. أصعب شيء في هذه الصفات التسع الأمانة. يا رسول الله متى الساعة؟ قال إذا ضيعت الأمانة. طيب إيش ضاعتها؟ ما يصل الإنسان الضعيف إلى حقه إلا بجهد جهيد، بتعب شديد، ما يصل إلى حقه بسهولة، ما يصل إلى حقه. هذا دليل على ضياع الأمانة. الأمانة هي التكاليف الشرعية، هي كل ما أمر الله به ونهى الله عنه. يعني أنت الآن تطلق بصرك في الحرام، خنت الأمانة. تسمع حرام، الأمانة. تمشي في الحرام، ضاعت الأمانة. تمد يدك في الحرام، ضاعت الأمانة. أولادك اللي أنت مسؤول عنهم وضيعهم إما بقسوة ولا بإهمال، أمانة ضيعتها، أنت مسؤول عنهم أمام الله. ولذلك أيها الكرام الأمانة تدخل في كل شيء. قال يا رسول الله إن لنا جيران لا يدعون لنا شاذة ولا فاذة إلا أخذوها. نسوي بسواتهم معنا كلامهم، نسوي زيهم. قال أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. والله قرعونا نقرعهم، والله عزونا نعزيهم، والله سووا بنا كذا، لا، خليك أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. والأمانة يا جماعة ضايعة. والله إن في واحد من الأخوة يقول ذهبت السوق اشتريت لي خروف ب1600 ريال. قالوا اشتريت هذا، جيب الخروف، جيب السيارة. قالوا أروح أجيب السيارة. قالوا أنا مرضي أحملوا الخروف هذا في الصندوق. قالوا أمشي. قال أعود أوقف، قلت بحط تحت الخروف هذا شيء علشان ما تتسخ السيارة. قال لما وقفت أوقف إلا والله إن الخروف شاه أنثى وسديس، عاد لا
يعني جمعت المصايب كلها. قالوا أرجع للسوق أدور لهذا البائع، قالوا قد مشوا. يا الله فالك الطيب. قال وأحصل شايب إن هناك جنبهم، قال ودك تأخذ الشاة هذه وأشتري منك الخروف هذا وبزيدك 800. قال ما يقال. قال فأعطيته الشاة وشريت منها الخروف، ورحت وديت الخروف هذا للجيران، قلت خلوا عندكم لبكرة. قعدت يمكن ساعة لما يتصلون علي، يعني بعد فترة كذا، قالوا الخروف مات. يا الله فالك الطيب. قال والله اليوم الخروف المناسبة هذه. شوفوا يا جماعة، الأمانة تكاد تكون ضائعة إلا من شاء الله. صدق ما حد فيه ضعفة الأمانة. أمانة والعهد هذا هي أخطر شيء في تصلي خشوع، ممكن تجاهد نفسك، تحفظ فرجك كلام، لكن الأمانة تكاد تكون ضائعة، هي والعهد. شوف الله يشكر وصف اليهود وينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. آخر شيء قال على صلاتهم يحافظون، خاشعين في الأول محافظين على الصلاة. الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا المجلس أن ترزقنا الفوز بالجنة والنجاة من النار، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك النجاة من النار، اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة، نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، نعوذ بك من النار ما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. اختم لنا بخير، احينا سعداء، اكفنا كل شيء، سخر لنا كل شيء، اغفر لنا كل شيء، اكفنا ما أهمنا وما لم نهتم به وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام ألا تدع لنا ذنب إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا عنتنا على قضائها نحن وإياهم ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك.